قناة صوت الناقد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: عائشة أشرف من أم السستاني والخامنائي وصادق الشيرازي ومراجع الشيعة وكافة نساء الشيعة. أخوتي الكرام، تقبل الله أعمالنا وأعمالكم. إنني ممتعض جدا، والغيور لا يستطيع النوم عندما يطعن في عرضه. أحدهم قام بالطعن في عرضي ووصف نساءنا بأبشع الأوصاف. أنا ممتعض جدا من هذا، بأن شخصا أراه في ضلال ويراني في ضلال، وكل منا يبين ضلال الآخر. لماذا هكذا طعن في الأعراض؟ الأصوليون يمتازون بصفة كبيرة وبمهارة عالية تسمى plausible deniability. هذا مصطلح يستخدمه السياسيون، هي تسمى سياسة الإنكار، بل هي في الواقع في عرفنا مهارة اللف والدوران والمراوغة، كذب وبهتان. شخص بالإضافة إلى أنه وصف كل نساء الشيعة وحاشاهن جميعا، وصفهن بالعهر والضلال والنصب والفساد، وعرضي هو أحد تلك الأعراض التي وجه إليها هذا الكلام. لو تدخل أنت على مرجعك، أنت لو تدخل على صادق الشيرازي وتقول له عائشة أشرف من أمك، يمكن يطلع بيك فتوى بنفس الدقيقة. خلوني أقول لكم كيف أصبحت عائشة أشرف من نسائنا، وعظم هذا القول. في بحار الأنوار المقدس جزء 22 طبعة 83 صفحة 240، قال علي بن إبراهيم: وضرب الله مثلا، إلى أن يقول: قال والله ما عني بقوله فخانتاهما إلا الفاحشة وليقيمن الحد على فلانة. فلانة هذا من تزوير الأصوليين، هذا من تزوير الأصوليون. الأصوليون أرادوا الحفاظ على سمعة إخوتهم الناصبة، الإخوة التوأم، فحرفوا أصل الكلام وجعلوه فلانة، وإلا في الواقع هو عائشة. طول الدهور والعصور أن الأصوليين يحافظون على سمعة إخوتهم الناصبة، لأنهم منهج واحد ومبدأ واحد. وليقيمن الحد على عائشة فيما أتت في طريق البصرة، وكان فلان، هذا كذب، تحريف
من الشيعة نصرة لإخوتهم الناصبة وحفاظا على سمعة طلحة لعنة الله عليه. والنص الصريح هو: وليقيمن الحد على عائشة فيما أتت في طريق البصرة وكان طلحة يحبها. قد يقول قائل: هذا حديث ضعيف حتى نضع شسع النعل في فمه طولا وعرضا، لأن المتن يجبرك على أن تقول بصحة الحديث، عندها لا قيمة لذلك المصطلح الوضعي مصطلح العذر. طلحة في روايات الناصبة كان يحب عائشة، وكان دائما يقول: رسول الله سيموت غدا ونحن نتزوجهن. طلحة كان يحب عائشة، وعائشة كانت مستهترة ناصبية مبغضة، كانت تصطاد شباب قريش برواياتهم، تأخذ جارية معها، يعني قوادة كانت. فكيف يمكن لشخص يصف أعراضنا بالعهر والقوادة والنصب والعداء لآل محمد؟ أي استهتار هذا أكثر من الذي أراه؟ هذا مو صحيح. يقول: عندما أرادت أن تخرج إلى البصرة قال لها فلان، يعني طلحة: ولعنة الله على كل من زور أحاديثنا، لعنا يستغيث منه أهل النار. سأروي لكم قصة 313 عن قريب، سأحدثكم بتفاصيل سيسقط شعر رأسك، انتبه. سأحدثكم عن 313 وأسراره. عندها ستبصق على نفسك لأنك شيعي، لأنك شيعي اليوم ستبصق على نفسك. فقال: عند أرادت أن تخرج إلى البصرة قال لها طلحة: لا يحل لك أن تخرجين من غير محرم، فزوجت نفسها من طلحة ثم ضرب الله مثلا إلى آخره. يعني طلحة ناكها في طريق البصرة. كيف يمكن لشخص أن يصف عرضي بهذه الطريقة ويجعل هذا العهر أشرف من أعراضنا؟ ألا لعنة الله عليه. لقد وعدتكم سابقا لسنين 4 سنوات بأن كل من سيتعرض لي سينسحق وراح يعزل. قنوات عدة، وأشكر كل الذين يعينوني يبعثوا لي تفاصيل. قنوات عدة وعدتهم سابقا عزلوا وأصبحوا في خبر كان. هذا الرجل طعن في شرف كل شيعية ونصر عدوة الله. أبشركم راح يعزل، هذا وعد مني لكم. راح يعزل وراح يكون من الماضي، حال اللي رحب. راح يعزل ويصير وينخرط بالحياة الطبيعية ويعزل، يبطل. سيذله الله في الدنيا والآخرة. هذا وعد مني، وإن شاء الله أني صادق، انتظروا. في نوادر المعجزات خلوني أقول لكم كيف هذه المرأة التي ناكها طلحة في طريق البصرة أصبحت أشرف من نسائنا. في نوادر المعجزات صفحة 144 الطبعة الأولى، جو جماعة على الإمام سلام الله عليه سليمان بن خالد، يقول: كنت عند أبي عبد الله عليه السلام جالس، دخل آذنه يعني الخادم أو المضيف، قال له: قوم من أهل البصرة يستأذنون عليك. قال: كم عددهم؟ طبعا لا أريد أن أفصل لكم كي لا يكون إحباط. كم شخص من أهل العراق سينصر الإمام؟ ما أريد أحكي.
قال كم عددهم؟ قال لا أدري. قال اذهب فعدهم واخبرني. يعني الإمام قال له كم عددهم ذول الجايين؟ قال لهم ما أدري. قال له روح احسب لي إياهم وتعال. من طلع الإمام ايش قال؟ قال أبو عبد الله عليه السلام عدة القوم 12 رجلا وإنما أتوا يسألوني عن حرب طلحة والزبير. شوف سبحان الله المعصومين. رأسا قال لا نعرف ليش جايين وكم واحد. حاكم الدنيا سلام الله عليه. دخلوا، أختصر الرواية طويلة، فقالوا له نسألك. قال اسألوا. قال ما تقول في حرب علي وطلحة والزبير وعائشة؟ قل لهم وما تريدون بذلك؟ قالوا نريد أن نعلم ذلك. قال إذن تكفرون يا أهل البصرة. على رأسي أهالي البصرة جميعا وأتشرف بهم، ولا واحد منهم راح يطلع يناصر الإمام، ولا واحد. الروايات تقول معذرة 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 معذرة. قال وما تريدون بذلك؟ قالوا نريد أن نعلم ذلك. قال إذن أنتم تكفرون يا أهل البصرة إذا أحكي لكم على عائشة. فقالوا لا نكفر. قال كان علي مؤمنا منذ بعث رسول الله إلى آخره. الحديث طويل جدا. ولم يبعث في سرية قط. هنا يذكر فضائل أمير المؤمنين سلام الله عليه وعلى آبائه. يقول وكان طلحة والزبير أول من بايعا عليا عليه السلام طائعين غير كارهين، وهما أول من غدر به ونكثا عليه ونقضا عهده وهما به الهموم. علي حزن، نكثا عهد علي عليه السلام. وخرجا بعائشة معهما يستعطفا بها الناس، وكان من أمرها وأمرها ما قد بلغكم. قالوا فإن طلحة والزبير صنعا ما صنعا، فما حال عائشة؟ قال عظيم جرمها وعظيم إثمها، ما أهرقت محجمة من دم إلا وإثم ذلك في عنقها وعنق صاحبيها. ولقد عهد النبي صلى الله عليه وآله وقال لا بد من أن تقاتل الناكثين وهم أهل البصرة والقاسطين وهم أهل الشام والمارقين وهم أهل النهروان، فقاتلهم علي عليه السلام جميعا إلى أن قال أبو عبد الله عليه السلام عندما سألوه قال القوم يعني جاوبوه إن كان هذا قاله النبي صلى الله عليه وآله لقد دخل القوم جميعا في أمر عظيم. قال أبو عبد الله عليه السلام إنكم ستكفرون. قالوا إنك جئتنا بأمر عظيم لا نحتمله. قال وما طويت عنكم أكثر. ترى اللي آني ضامه هواية كبير. تعرفون إيش ضم الإمام في تفسيره، في تفسير الحديث؟ ما الذي حجبه عنهم؟ قصة هوية طلحة في طريق البصرة. هم لهنا كفروا والإمام قاعد قبالهم. أما إنكم سترجعون إلى أصحابكم. الإمام الصادق ده يقول لهم شوفوا وتخبرونهم بما أخبرتكم فتكفرون أعظم من كفركم لعنة الله عليكم. يقول أني قاعد حاكم السماء، أني قاعد يمكم حاكم الدنيا، وقلت لكم راح تكفرون وخذتوا مني الحقيقة، راح ترجعون إلى أصحابكم وراح تخبروهم باللي أنا قلت لكم وراح تكفرون. الشيعة أكذب الناس، أعظم طائفة في الكذب امتازت بالكذب هم الشيعة. الشيعة هم السبب الحقيقي في قتل آل محمد عليهم السلام. الناصبي كذاب ما يفتهم. الشيعي عندما يقول آل محمد قتلوا بسيوفكم يا ناصب، نعم، وبخذلان شيعتهم 50 ب50. كذب. المسلمون سنة وشيعة قتلوا محمد وآل محمد، سنة وشيعة. كذابين، أنتم كذابين. يعني تريد تقنعني
مسلم بن عقيل بالمسجد يطب، مئات المصلين يمه بيهم ناس ولا ناصبي، كلهم شيعة. مسلم بن عقيل شيعي والقضية شيعية والحسين خارج، لك خلص صلاته طلع ولا واحد يمه، كلهم شيعة كلهم شيعة. لك علي بن أبي طالب قلبه يتحمل السماوات والأرض، علي بن أبي طالب أبو الصبر، يقول للشيعة ترى لشيعته لك ملأتم قلبي قيحا. هاي لو أشرح لك إياها تقوم تلطم. وفي العين قذى كل شيعته، يقول لهم نطلع نحارب، يقولوا له الصيف حارة، نطلع بالشتاء الشتاء بارد. قل لهم ولك أريد واحد من جيش معاوية ب10 من عندكم انتوا والقندرة، بواحد من جيش معاوية أبدلكم، ما أبدلكم. عندي لو واحد من جيش معاوية يسوى 10 من عندكم يا سفلة. كلهم شيعة كلهم شيعة، ويقصد به الولاء. ما عندهم. تريد تقنعني أنت الآن حايرين أنتوا يقيمون في صحن الحسين سلام الله عليه على القدس، والقدس والقندرة العتيقة في صحن الحسين يسوي لي مهرجانات على القدس. تعرف أنت الإمام شي يسوي له؟ ما تدري. ولك 3/4 شغل الإمام على الشيعة، 3/4 شغل الإمام على الشيعة. والعباس المسلمون، شوف الإسلام هذه برمته سنة وشيعة هم سبب البلاء على آل محمد. ماكو، أنا ما أكذب عليك. إذا أروي لك ما يجري في 313 تكفرني، أنت تكفرني ولا أستبعد ذلك. فيجي واحد هسه بكل سهولة يقول يا نساء الشيعة أنتم كلكم أنتم مثل عائشة العاهرة أشرف من عندكم. وين لقيتوا هذه؟ إحنا وين عايشين؟ لماذا هذا الطعن بأعراضنا؟ لعنة الله على قائل هذه المقولة. قال قولا عظيما سيذله الله في الدنيا والآخرة. أنا منزعج وطالبه أن يعتذر لي شخصيا لأنه أساء إلى عرضي. أنا ما لي علاقة بالشيعة، أساء إلى عرضي أنا كوني شيعي، وطعن في عرضي طعنا كبيرا لأننا نرى فجورها وفسقها وعظيم إثمها. كيف نحن أعراضنا هكذا؟ يعني واحد لو يموت من أجل ماله أو عرضه أو دينه. فأنصحه أن يعتذر، لأن هذه مو صحيحة، حتى لا تبقى القضية بمحور الخلاف الفكري. لا تصل بنا المرحلة الطعن في الأعراض بهذه الطريقة. خلوني أختم لكم بقضية. في بحار الأنوار في صحيح البخاري عن ابن عباس يقول سألت عمر عن المرأتين، لا مو هذا، يقول في خليني أروي لك هذا. في صحيح البخاري عن عائشة تقول بعث النبي صلى الله عليه وآله رجلا على سرية وكان يقرأ لأصحابه في صلاته فيختم بقل هو الله أحد. فلما رجع ذكروا ذلك للنبي فقال صلى الله عليه وآله سألوه لأي شيء صنع ذلك، فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها. عائشة لك ذكر علي، قالت رجل ما تذكر علي، يفضحها تفسير القمي. فإن الذي يقول تفسير القمي ضعيف يؤد اللسان الذي ينطق بذلك يستطيع أن ينطق بالطعن في أعراض الشيعة، يستطيع. فيفضحه صاحب التوحيد للشيخ الصدوق، نفس الحديث يروي لكن يقول واستعمل عليها عليا، بعث رسول الله عليا، هناك قالت رجل. وفي العقد الفريد هاي آخر شيء، دخلت أوفى العبدية على عائشة بعد وقعة الجبل فقالت لها يا أم المنافقين ما تقولين في امرأة قتلت ابنا لها صغيرا؟ قالت وجبت لها النار. قالت فما تقولين في امرأة قتلت من أولادها الأكابر 20,000 في صعيد واحد؟ قالت خذوا بيد عدوة الله بعدوها عني.
فاجرا ناكها طلحة في طريق البصرة، ولو نايكها طلحة في طريق البصرة أشرف لها من ما تطلع على علي عليه السلام، هذه تكفي، وناصبية ومبغضة لعلي وتسببت في مقتل المسلمين، والقرآن أمرها بالجلوس في بيتها، سليطة لسان وسيخة الأخلاق، ماكو شيء سيء ما بيها. أنت تجي تصفها تقول هذه أشرف من عرضي؟ أنت لهالدرجة رجل تجرؤ أن تتعرض لأعراضنا هكذا؟ لعنة الله عليك. أنا أنصحه أن يعتذر ويغلق الموضوع هذا. هذه كلمة كبيرة. أخوتي الكرام، ليست عندي عداوة مع أحد، وحتى الأصولي الذي يبغضني ويشتمني ويستحل ما يستحل مني أقول له خذ كلامي وحلله بنظرك. شوف أنا أقول، لأن احنا أختمها بدقيقة. العهر المرجعي ينقسم إلى قسمين: قسم العظامة وقسم المرقعون. العظامة من الفراغ اللي عايشينه، أجلكم الله ورفع قدركم، اللي يضرط الله سمعتوا فلان ضرط هنيئا لكم، هذا بطل، هذا ضرط ضرطة عظيمة، عظامة، ذولا عظامة. والمرقعون، المرقعون تقول له يابا اكو موارد السيستاني ما مو قضية، يعني لو تقول لي تقية هذا لطم بعد أكثر، يعني أنت تعميها بدل ما أن تعالجها. أكو موارد واضحة، يعني عيني عينك على فساد عقيدة السيستاني، يقول لا تقية. شوف ذول المرقعون، ما حد يقول الحقيقة. وأنا ما أريد أن ألصق صفة اللف والدوران، لأن أنا مكتشف حتى في الأخبارية البعض منهم اللف والدوران عندهم عبادة. اللف والدوران هي عبارة عن جبن وعدم وجود، ماخذ الدين على شكل مصارعة، مو ماخذ الدين للتعلم، وما عنده الجرأة لمواجهة الحقيقة. هذا هو اللف والدوران. فلذلك أخوتي الكرام أحذرك من اللف والدوران. بعدين دزوا لي مقطع الشباب الله يحفظهم يقول لا أنا أقول عائشة أشرف من جميع نساء المسلمات، يعني لا يعني عدم أنهن نساء الشيعة ليست شريفات. خرب هيجي قسمة علي من هاي مشيها لك، شنو هالاستغفال؟ افتح عينك زين، لك افتح عينك زين. هاي علي من تمشيها على اخباريه؟ لك كل اخباري يعرف النغل منو ابوه، انت هاي علي من تمشيها علينا؟ سبحان الله سبحان الله. لقد نصرت عائشة فسيذلك الله في الدنيا والآخرة، وهذا وعد مني لك بذلك. لعنة الله عليك وعلى عائشة، أمك عائشة، وحاشا أمك الأصلية. عاق عاق أنت، حتى أمك ربتك أنت عاق لها، يصفها بأن عائشة أشرف منها، جبان. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.